جالسين كتقولوا ومايا كتعاير البنات. علاش كنعايرهم؟ الشعب الحماق. سمعي لبنى، هاد le message غنديرو لك devant tout le monde، حيت طلعتي لي الدم في واتساب. غير كانوا غادي ينوضوا من la famille. تبيعي هادشي une vraie histoire، يبان لك تبيعي des tickets ديال un pro qui n'est même pas un spectacle، un pro en dehors du Maroc. Normalement انت مغربيه، كديري ton truc بالدارجه، un peu de français، كديري في المغرب. انت مخليه المغرب وغادا les salles ailleurs، c'est fou. هاد le changement هذا ما غاديش يجي بالتغبان في السوشيال ميديا على الموضوع ولا بخرجه بالحوحه في السوشيال. كنت شاكه فيه، مشيت حيدته بزز. باغيين تلصقوا ليا des choses، نتعانق معاك ونبكي معاك. الا اختي على الضوء. Les petites gamines stupides ridicules ديال تيك توك واللي كاملين بيكم، je vous emmerde. جالسين كتقولوا ومايا كتعاير البنات. علاش كنعايرهم؟ عمركم سمعتوا live من الاول حتى الاخر؟ عمركم سمعتوا le mal que ces filles-là اللي كيطلعوا يعاودوا لي كوارث ديالهم créent autour d'elles، le chaos qu'elles créent عليهم وعلى leur famille، وكيخرجوا فيا عينيهم ملي بدا كنقول لهم راه tu as eu tort de faire ceci، tu devrais te remettre en question في cela، وكيبقاو في تخرج العينين والكلاخ. Je finis par نعيرهم، oui، كنصبنهم، oui، ولكن سمعتوهم اش كيقولوا؟ لا، مايا كتعاير البنات. هما جاو عندي باغيين يمانيبيولوني كيف نتوما كتبغيو تمانيبيولو d'autres personnes. Donc oui، au lieu de تقولوا لي علاش جاوبت هكاك، سمعوا هما يقولوا المصائب اللي كيعاودوا، قصوحة الراس وتخرج العينين، زائد البلاده، زائد تيقيني. وعلاش كتعيريني وانا جيت نقول لك مثلا انا والدي الله يعمرها دار ومشيت حملت مع صاحبي ودابا كنفكر نهرب معاه مثال، وهو ما خدامش وحشيشي، اش غديري معاه؟ تقول لها oh je comprends، je compatis، je vois. Non، je ne suis pas comme ça. او عارفين ال caractère ديالي كيفاش داير. بحال الاخرى، ديك الخايبة اللي كاينه هنا، قالت لك سمعاتني قلت انا شي وحده جات عندي قالت لي غنمشي مع واحد عطاني 60 مليون وغنتزوج ما عرفت بشنو، وانا قلت لها اه عادي. وحده اخرى ثاني قالت ليهم البنات اللي كيجيو les États-Unis ولا كندا وكيبقاو dans la merde، كنقول لها رجعي في حالك. Tu ne peux pas survivre في هاد الدول بحال هكا وانت ما عندكش الفلوس او ما عندكش un work permit. علاش؟ حيت الا مشيتي تخدمتي بال noir غادي يوقع لك جميع انواع الابتزاز، جميع انواع النصب. كاين اللي كيتعدى جنسيا حيت عارف هذيك البنت كي ما عندهاش ال work permit غادي ينوض يخدمها ويستغلها بجميع الطرق، وما غتلقى اللي يكري لها، وحتى الا كرات غتكري peut-être في بلاصة خايبه. C'est très dur aujourd'hui البنات الا ما عندهمش les ressources، ما كايناش المادة انهم يبقاو في les États-Unis ولا le Canada. كنهضر surtout ان صافي كتقول لك انا ما عنديش كندير الوراق هاد الساعه. Je sais ce que ça peut être انك تكرفسي في واحد البلاد وما عندكش les moyens. Donc oui، كنقول من الاحسن رجعي للمغرب، au moins بعدا كاينه la langue، au moins بعدا تقدري تكري بيت ب 800 درهم اللي غتقدري تخدمي بواحد على الاقل 2500 درهم، ولا غسلي الشعر في صالون وتقدري تخلصي داك البيت وتاكلي واحد deux repas par jour وتسلكيها. اما في ميريكان وفي كندا وحتى اوروبا ولات المعيشة صعيبة si tu n'as pas l'argent، ما عندكش فلوس صحاح ما يمكنش. Donc oui، كنقول لهم رجعوا للمغرب حيت كيبقى تابعهم غير التروطوار و les proxénètes غيبداو يدوزوهم في les maisons closes. لقيت ديال الاتهامات كاذبة عليا. Si seulement c'était vrai ce que les gens disent. ما عمرهم تفرجوا ولا عرفوا mon contenu ولا ma parole ولا le nombre de fois où j'ai crié haut et fort de dénoncer les violeurs، d'aller déclarer، de faire un groupe WhatsApp وتشوه مع العائلة باش ما يبقاش يشد الدراري الصغار د العائله. Mais j'ai le droit de ne pas être ok ب une situation اللي انا personnellement حسيت فيها ب une manipulation. Encore une fois، vous ne pouvez pas me forcer à croire en une histoire sachant que je connais la vérité. Compatis معانا ديما باش ما بغى يكون، حيت العيالات اللي عيالات. اختي، انا حيدت تيكيتات féministe هادي 5 سنين، نهار بديت كنكتشف شنو هو le monde des femmes réellement. انا مع جهتي بوحدي، عافاكم ما تجمعونيش معاكم. ومني كنحس بشي حاجة حقيقية راه كنتلاح فيها. نقول لكم نتوما كبار، سيروا ديروا les sports de défense. بناتكم دخلوهم يتعلموا sport de défense باش الا محتاج شي حد جرك في الزنقة ولا بغى يتعدى لك تعرفي تدافعي على راسك. Chaque semaine j'en parle، كل شهر j'en parle. Et je n'ai pas besoin encore une fois de me justifier، حيت واخا الموضوع كبر بزاف، اللي غادي يبغي يفهم يفهم. لهلا واش هادي اول مرة انايا غنتاتاكا بالحماق؟ فراسكم j'ai l'impression que غدا نقول لكم الحجاب زوين، غتنوضوا كلكم ضدي وتقولوا الحجاب، علاش كتقولي الحجاب زوين؟ الحجاب ما زوينش، انت منافقه، كنتي كتقولي ما زوينش. لا، علاش كنتي كتقولي ما زوينش بغيتي تقولي زوين؟ اذا انت ما مزياناش. الشعب الحماق. سمعي لبنى، هاد le message غنديرو لك devant tout le monde، حيت طلعتي لي الدم في واتساب. Rien à faire، tu as la tête la plus dure اللي شفت في حياتي، اكثر من راسي انا، حيت انا راسي قاصح. فتيني في هاد la compétition، فتيني. شي غنعطيك un conseil en or. دابا دابا في هاد la période، il faut que tu vendes ton histoire بالحقيقة ديالها، ب tes torts réellement، بلا كذوب، ب les témoignages ديال الناس اللي كانوا غادي ينوضوا من la famille. تبيعي هادشي une vraie histoire ل Netflix Maghreb، ما تحطي لا يوتيوب لا مولاي بيه. Tu vas gagner en notoriété، en crédibilité، en vraie confiance، renouveau في حياتك. Et justement هادشي كيوقع، tu sais que c'est connu، entre 31، 34، 35 ans كطرا ديما شي حاجة باش كتعاود تنوضك une nouvelle personne في حياتك. ما كاين لا يوتيوب لا رواية لا قصص، غتبيعي Netflix Maghreb ولا غديري شي production فيها un reportage عليك، un documentaire sincère، شي بحال ديك ملي كتجلسي في الكرسي ديال Netflix كدي تعاودي، mais تعاودي la vérité ب les témoignages de tout le monde. Et à travers ça غتولي une personne تقدر دي تبيعي دورات pour toutes les personnes اللي مروا من نفس المشاكل اللي دوزتيهم، نفس les addictions، نفس le système de كيفاش غرقتي راسك بحالك مئات الالف. داكشي علاش المغاربة تحانوا معاك، حيت بزاف تا هما طاري لهم هادشي، كيبقاو يغرقوا، رجل تخشي في الغيس ورجل تخشى في السميت ورجل تخشى في الغيس ورجل تخشى في الغيس. Et au bout d'un moment الا طرا لك انت هادشي، تيرا من هاد le programme des retraites، دورات، ندوات، بقى يبان لك تبيعي des tickets ديال impro qui n'est même pas un spectacle impro en dehors du Maroc. Normalement انت مغربيه، كديري ton truc بالدارجه، un peu de français، كديري في المغرب. انت مخليه المغرب وغادا les salles ailleurs، c'est fou. Change de stratégie et de technique. Tu as entre tes mains تاني بير ديال الفلوس، حيت كيعجبوك الفلوس، منها افاده. تخيلي le show ديالك، هاد الندوات اللي غادي ديري ولا هاد les formations اللي غادي ديري من مورا ما bien sûr دوزي شوية ديال العلاج، entoure-toi de vrais professionnels dans le sujet. هادشي غتكتبي un truc عمرو ما طرا في العالم، ما بين l'adoption، ما بين التحرش، ما بين le viol، ما بين la descente aux enfers بالفلوس، ما بين المشاكل avec la famille، ما بين comment تودي تضحكي انت على داكشي اللي درتي وتكوني sincère avec ton public، حيت هما ils vont se voir en toi. عرفتي بين يديك الذهب، بين يدك ال diamant. عرفتي كيفاش تقدري تخرجي هاد المصيبه، تخرجي منها؟ Adoptée، انا adoptée ça fait 7 ans، 8 ans. علاش اللي ما ناخذش انا l'adoption comme un blessing que je ferai circuler قدام هاد البنيات والولاد كاملين اللي تادوبتاو ولقاو عائلات كيف ما تكتب عليهم؟ En tout cas احسن من كون بقاو مع الناس اللي ولدوهم، حيت ça allait peut-être être pire que de se retrouver avec une famille qui t'a adopté. ديما نعطي ديك التوجيهات ديال c'est toujours mieux que l'histoire اللي كانت غادي تكون كون بقيتو مع والدي، مع الناس ال biologiques. او toujours c'est au lieu d'aller faire des trucs I don't like et des trucs où tu perds tout. Qu'est-ce que tu as gagné dans ça؟ Un peu d'argent. Il n'y a pas de notoriété dans ça, c'est vide. Par contre, tu as une histoire intéressante. D'accord؟ كاين de la matière. Surtout avec ce qui s'est passé دابا، les problèmes d'argent، كيفاش درت هادي بهادي وهادي بهادي. عرفتي تقدري تهضري على les manigances وعلى الافكار اللي كانوا كيطيحوا عليك، كيفاش كنتي كتريغلي الاشياء، تضحكي بهم. راه غديري واحد الساعة spectacle، mais de spectacle de génie، تخليطه ما بين الحزن، ما بين عندما كنت صغيره، القصة الاصليه، la famille d'adoption، l'amour que tu as eu، les problèmes que tu as entendus، les moments de pleurs، les moments de peine. وهادشي تقدري تخيطيه بالضحك. عرفتي بنادم يخرج من هذيك الساعه، عرفتي واحد l'amour غتاخدي. خاصك تجلسي تسدي على راسك وتكتبي un vrai spectacle ولا une vraie conférence ما بين الضحك والبكاء والاستفادة والتشجيع. الله، tu as entre tes mains un truc de malade. وفي دابا في هاد la période دابا وياخذوا des témoignages، تكوني مصوره هادو الناس اللي باقيين دابا محانين معاك، حيت انا اللي كنعرف باقي ما وصلوش معاك. السلطات. هاد quelques-uns que je connais، طلبيهم، تقولي لهم: est-ce que je peux prendre vos témoignages؟ والله حتى يديروا معاك témoignage، floutez لهم وجههم. Tu fais passer ça dans ta conférence. قول لهم: voilà ce que je faisais. Mais aujourd'hui, je suis une nouvelle personne. Grâce à la thérapie فلان فلانية, j'ai pris conscience. وندخل الضحك وندخل هادشي d'une manière. اش غادي نقول لك؟ عرفتي راه كنشوف un truc énorme de réussite. بقاي تدخلي وتخرجي في الهضره، في ال reel، حطي حيدي، حطي حيدي، نوضي. ومن بعد يلا j'ai utilisé l'émotion pour camoufler، go go. ومن بعد l'essentiel، ce que tu vas en faire aujourd'hui، comment tu vas aider toutes les personnes اللي دازوا من les mêmes problèmes que toi، حيت هذا هو l'être humain، d'accord؟ كلنا كذبنا. Bon، prendre des choses، ça dépend، tout est relatif. شحال ديال الناس adoptés، شحال ديال البنات violées، وهادشي كله نقدر نجمعو ونكتب un texte d'une heure، un show، une conférence، un vrai spectacle، غيخرج الواحد complètement changé من عندك. حتى هو دير ليه واحد 10 minutes ديالو. Et puis un jour، لا لا لا، la Coupe du Monde، et puis j'avais un truc personnel، وهما قال لي راسي، نوض حليت الفيديو، كيخ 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 كيخ، وضحكي على راسك. قول لهم comment j'ai pu انني ناخذ موضوع aussi grave، عطيتو 15 secondes وبقيت كنعاود على شي حوايج ما لايقين والو pendant 10 minutes، ومساكن الناس خليتهم كيبكيو. Mais au fait، qu'est-ce qui m'a pris؟ وندخل ثاني للشق psychologique. Mais j'ai compris avec la thérapie et avec la remise en question que là là là، qu'on n'avait pas le droit de faire ça. Et je vous demande des excuses. بكيت معايا ناس وانا مشيت ديت حياتي. ناري بين يدك سعداتك، والله ناري على ال show. انا بعدا نشري من عندك، انا وبناتي Patreon شرينا من عندك 500 tickets، قسما بالله. لا تبيعي les tickets في des salles في مونريال وفي ليل وفي تولوز، oublie، انا منك annule tout، حيت ما خدامش هادشي. كتابه 3، شوفي عندك 3 4 mois د الخدمه، ودخلي ب affiche جديده. اش غنديرو في العنوان؟ عطيوني اقتراحات العناوين ديالكم و je les poste. والله الا حنا معاك. هاك تشاتفنا وما عجبنيش الحال، قالوا لي harceleuse. دابا ن harceler ك باش تخرجي من هادشي شي حاجة زوينه. وانت مالك ديا؟ وبغيت بغيت بغيت واكله مع هاد السيده، بقات فيا، صافي. دخلت عندها لدارها وكليت الطعام وبقات فيا، شتفت عليها وبقات فيا. لا، الا اجمل حاجة طراتك في حياتك هي هاد المحنه، قسما بالله، je la vois extraordinaire. شي هاد الناس كاملين اللي كنعرف عندك معاه مشكل، كلهم يصبروا عليك. Tu fais une reconnaissance de dette ويصبروا عليك 2 ans. عرفتي 2 ans غدوري العالم بهذا le show اللي قلت لك. ما يمكنش، غتكوني واحد un point de départ pour des milliers de femmes، parce que tu es le point de départ. انت دابا tu es le point de départ. الله تصنت الهضره، الله الناس راه باقي فيهم الخير، قسما بالله الا باقي فيهم الخير. Tu le sais très bien، profite de ça. اي مصيبة فيها شي حاجة زوينه. Alors que j'ai des preuves على une autre réalité اللي كان خاصها تدرق بشي حاجة كبيره، باش حتى الا بانت الحقيقة ما غيبقاش عندها اهميه. من حقي. Vous ne pouvez pas me forcer à changer mon idée sur ce que j'ai vu، sur ce que j'ai entendu. Donc حيدوا انني كذبت، انا عمري ما كذبت، ونعاود نقولها، الا بغيت نكذب من حقي، باش تقولوا اه puisque tu as fait ça، اذا d'autres victimes ما غيدويوش. اللي بغى يدوي يدوي، اللي بغى ما يدويش ما يدويش. من الاخر، انا pendant des années كنخرج بالحوحتي باش البنات يدويو، et pourtant beaucoup ما كيدويوش. هاد le changement هذا ما غاديش يجي بالتغبان في السوشيال ميديا على الموضوع ولا بخرجه بالحوحه في السوشيال ميديا. الا بغينا les victimes يبداو يدويو، خاصنا نبدلو فينا بزاف د الحوايج، ابتداء من l'éducation، الاحترام الجسد من الاسره، l'éducation sexuelle من المدارس، من la petite enfance، ويكونوا des cours de sport de défense، وتكون التوعيه، حيت في القسم راه كاينين مغتصبات بنات ومغتصبات ولاد، كاين من الاسرة المدرسيه، كاين من الاسرة famille، من la famille. D'accord؟ Donc هاد تغبن عليا، تغبن عليك في ال social media، صافي، très bien، d'accord، OK. Depuis des années كيطلعوا البنات كيشكيو، depuis des années كيطلعوا les influenceuses كيقروا. ماشي حيت انا غنجي واحد النهار نقول لكم OK، d'accord، bon، راه كاينه une autre vérité et هاد le moment choisi، c'était parce qu'il y avait une autre vérité qui devait être cachée. ما مزياناش، tu blâmes، je n'ai pas. كنتحداكم تجبدوا ليا blâme، حيت ما شفتوش، كتشوفوا غير المقاطع اللي في تيك توك. حيت كون سمعتوا le live ديالي من الاول حتى الاخر كنتو غتفهموا كنقول ما كنكذبش وما كنتهمش، ولكن راه كاينه une autre vérité كانت غادي تخرج وكانت غتغير بزاف ديال الحوايج، منهم l'image ديال la personne و ce qu'elle a pu constituer عندكم نتوما ك public. C'est tout. Et technique، stratégie 100% réussie. وهذه ماشي اول مرة كيديروها، راه plusieurs personnalités publiques كانوا لقاو بان ils avaient créé des histoires et bien sûr خرجت الحقيقة في الراي العام. واحد كان قال لهم انا حكار، انا كاع كي بدل كاع كلشي من الاخر، درت ودرت وسمحوا لي وهادي وانا اصلا راني. على اي، دابا حنا ما كنكومباريوش les situations. المشكل الحقيقي في هادشي كله شنو هو؟ تين تن تين تن تين تن. راه انا ك personnage public، صافي، الا جيتي دوي ولا tu t'exprimes. وبعدا بغيت نفهم اش جاب les thérapies لقولان الحق؟ حيت درتي la thérapie ما تحيرش على الحق. لا، دوك البريشات ديال تيك توك باقا العاطفه، زعما vous faites pitié، وتخراج العينين، وملصقين ليا شي حاجة انا ما قلتهاش، ملصقين ليا انني كذبت، وانا راه ما كذبتش. انا قلت في هذاك le moment، في ديك اللحظه، كانت une vérité qui allait éclater et que c'était dégueulasse d'utiliser وتسبقي واحد la stratégie afin de bloquer اي حاجة كانت غطرا من بعد فيها une vérité. والبراوشات حاطين هذاك الراب، دايرين زعما كاتبين I hate her ولا شي حاجة وكاتبين مايا no I hate her because نا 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 نا. اه ملي غتهيتيني انت ولا انت ولا انت، انا qu'est-ce qui va changer dans ma vie؟ Est-ce que l'oxygène غادي ينقص؟ انا فقت الصباح بحال هكا، ما نقصش الاكسجين. زعما هذه اول مرة انا نتاتاكا. راه قلت لكم 38 ضدي est une preuve que j'ai raison. واش هادي انا اول مرة غنتاتاكا فيها على الحق؟ واخا ما كيبانش ليكم في le moment précis، دوز عام، عامين، 3 سنين، 10 سنين، انا ما عنديش هذاك ديال كنتسنى. تجي ساعتكم وغتفهموا وغتجي هاد l'expérience وغتعيشوها بزز منكم avec vos proches، بغيتو ولا كرهتو، وغتفكروا هاد le personnage، d'accord؟ #نهار حيحت على التصاور ديال الدراري الصغار في الجبال، وتا حد ما عنده الحق يهز كاميرته ويطلع الجبل ويصور des enfants innocents qui n'ont rien demandé وتحطو في la toile. À ce que je sache، ما تعاودش دار هاد الغلط. هادي غير en passant، شدوها. Et encore une fois، انا ماشي هنا باش نكوليكسيوني j'ai raison، j'ai raison. لا لا، j'ai pas raison pour vous، j'ai raison pour moi et pour la communauté ديالي qui me fait confiance. وباش تعرفوا بان هاد 38 مليون نسمه اللي ضدي عندهم مشكل personnel معايا، كتلقاي madame je sais tout، je sais ce que je sais. كنقلب، كنستافد، كنسول على معلومات، كنمشي عند les professionnels باش ناخذ داكشي اللي لايق ليا، وانا كنجي كنبارطاجي معاكم. وليت سميتي madame je sais tout. ماشي مشكل. صحابات ثلاثينيات اللي مفضيات وكتقول لك يا اختي على جهد، اختي بسم الله علينا، فعال الله الجهد، j'investis باش يكون عندي الجهد، c'est normal. كنتريني، كناكل، كنعس مزيان، عندي الجهد باش ندوي على المسائل اللي انا مقتنعة بها، على المواضيع اللي انا كتهمني. الا نتوما ما كتهمكمش اصلا، علاش كتحلوا فمكم عليا؟ سيري تتضربي باش يكون عندك الجهد، وسيري تتقلبي باش تولي madame je sais tout à ta manière، à ta façon. والواعره باغيين يبقاو ملصقين ليا وانت تعاطفتي في commentaire. يا كتقراو français، سيرو screen. Bon، حيدتو، اللي كان مسكرينيه يمشي يترجمو. هذاك ماشي تعاطف، هذاك c'était un message مكتوب pour inciter la personne à aller vers les cliniques qui sont spécialisées dans les dépressions graves واللي عندهم des techniques باش كيمسحوا لك le trauma من الجدر. بزز باغيين تلصقوا ليا تعاطفت، ما تعاطفتش. Même la phrase باش ce que vous choisissez des choses, vous me collez des choses. ما تعاطفتش، كتبت je comprends, je te soutiens، نسيت كاع، mais y avait aucun اسلوب تعاطفي. ومني تاكدت من داكشي اللي كنت شاكه فيه مشيت حيدته. بزز باغيين تلصقوا ليا des choses. راه عندكم مشكل شخصي معايا، باز ليكم، دايرين فيلم عليا. لهاد الدرجة انا واحله ليكم هنا وباغيين بزز تسكتوني؟ كتقراي كومونتيرات وانتي مالك، تي مالك، تي وتي مالك، تي جايبه غادي تسكتيني. يا ويلي، بغيت ندوي contenu public وعندي عليه معلومات حقيقية ب les preuves. بغيت نبقى حاله فمي تنعيا ال psychopathe que je suis، ياك؟ اللي عمر ما دارت حتى شي غرام ديال la thérapie وما كنسواش فيا السم والغيره. بغيت نبقى ندوي. انت انسانه متوازنه، سير سير. واش انا مبزع عليك تشوفي كمارتي ولا تسمعنيش كنقول؟ ديري كي كندير دابا في تيك توك، كتبان لي تصويرتي شي وحده كاتبه شي حاجه، مايا no more مايا. اي شحال د الدراما. سير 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 سير، انا كنعرفكم، انا صاحبتكم، زعما انتي صاحبتي وغن سميتو غنترزا فيك. شنو راه يبقى عندي 100 ديال الناس، 100، 10، 10 عارفين que je suis correcte وشافوا بعينهم la vérité، ça me suffit largement. يا كوني معنا 100% ولا سدي فمك. ما سداش وما معاكمش، d'accord؟ ما تجيش انا تفومي ليا قصتك la robe à ta manière وانا خصني نتعانق معاك ونبكي معاك. الا اختي، الا كانت هكا ملي كنت قدكم نموت معاك لاي سبب. الا j'ai changé d'avis، جي ندوي معايا ونناقشو ونسولك ونحسبك، وإلا ما بغيتش نحسبك نسطح راسي مع الحيط. Crois en ton histoire وسيري سيري ديري بها اللي عجبك وتعاطفي بها مع ناس اخرين. انا في وسط 38 مليون نسمه ما بغيتش، صافي. سميتها la liberté, comme vous avez aussi la liberté d'être contre ce que. ولكن شكون انا اللي نتوما دايرين لي هادشي كله؟ Vous vous rendez pas compte شكون انا اللي درت لكم؟ واو، حيت pour une fois ما تمزكتش. غتقولوا لي حيت نتيا figure publique وكيتبعوك الملايين، الالاف ديال البنات، وإلا قلتي هكا ما غيبقاوش يتشجعوا les victimes يعاودوا. نعاود نقول لكم، s'il y a bien une personne اللي depuis des années كان encourager البنات على dénoncer et porter plainte, c'est bien moi. صافي، بلا ما تحاولوا تلصقوا لي هاد la phrase، حيت ما يمكنش التيكيتا، ما يمكنش avec des preuves. Mais apparemment ما عارفين، ما كتعرفونيش. كاينين des dizaines de vidéos pendant toutes ces les années اللي دازو وانا j'encourage toutes les victimes à parler et à dénoncer et à porter plainte. كاينين هاد les vidéos، ماشي ما كاينينش. واش انا مساليه نوض نجبدهم نبوستيهم لكم وحده بوحده؟ كاين اللي غيدير هادشي، الا لقينا راه نبدا نبوستي. هذاك الشيء مسحتوه؟ لا، ما كتعرفوش، parce que justement vous n'êtes pas des gens اللي كتبعوني حقيقه. نتوما كتشوفوا غير les capsules ديال تيك توك، حيت vous êtes la génération جديده، ما عندكمش الخاطر باش تفرجوا، كتفرجوا غير في les shorts، وهادشي اللي طاري في la nouvelle génération ديال تيك توك. ماشي من النوع الناس اللي غادي يمشيو يشوفوا toute une vidéo sur يوتيوب وتشوفوا بعينيكم combien de victimes j'ai aidées معنويا وماديا وخدميا وطاقيا وقانونيا. وهادشي مسجل وكاين في les lives ديال يوتيوب، sauf que هادشي ما كتشوفوش حيت ما كيقطعوش صحاب الصفحات. هادشي c'est pas intéressant، حيت صحاب الصفحات الا حطوا لكم combien de fois عاونت les victimes، ما ça rapporte rien. ما هادشي ما كيثيرش الجدل. الخير ولا les bonnes actions ما كيتحطوش في السوشيال ميديا، c'est rare, et surtout pour شخصية فحال ديالي. انا ديما خاص تلصق ليا l'étiquette، او كيبقاو يتسناو غير امتى توقع شي حاجة باش تلصق ليا l'étiquette de la méchante. لا لا méchante, je sais ce que je vaux, la communauté ديالي عارفيني ce que je fais, mais vous les autres، هذاك 38 مليون ناس ما بغيتوش، يدكم فيه. وحاجه اخرى، encore une fois، الناس البنات الصغار، حيت تيك توك دابا راه c'est la génération Gen Z. ما هي دابا انت ملي درتي هكا بينتي راسك مسمومه. مسمومة على ايه؟ Mais vous êtes folles. انا غيشدني السم على شنو؟ اعطيوني سبب واحد انا غتشدني السم وغنوض نهضر. كتبوا لي عافاك atout واحد اللي انا غادي نغير منه. على le buzz مثلا، على انا غيغلبني نلبس دفينه transparente وتحزيمه الموزون ب string ونلوز وتحط الفيديو، يقولوا ناري ما عرفتش كيفاش خرجت هاد الفيديو هذاك، كنت كنشطح بوحدي في الدار. هادشي ديال la création du buzz، une fois que tu connais خوارزميات السوشيال ميديا، ما غالبين حتى شي حد. ما غاديش يغلب راقصه شيخه كنشطح في كباريات. ما الجديد؟ راه فنانة كبار وخرجوا لهم فيديوهات احيه وقالوا لهم ما عرفناش حنا سجلونا. هادشي جاري به العمل. نتوما يلا فايقين بهاد ال buzz، سبقوكم المصريين وامريكان 30 عام هادي، حنا راه معاطلين. وهاد le buzz علاش؟ انا خاصني باش ندير le buzz؟ علاش خاصني une communauté؟ J'ai une communauté solide. اش خاصني؟ خاصني نشري طوموبيل؟ ما عندي ما ندير بها. باغا نشري دار؟ فيما ترشق ليا نكري. شنو دوزنا؟ داكشي كامل نتوما مشوقين وانا دوزتو. Et je ne prévois plus انني ندخل المغربية ثلاثة وفرضا اربعه. غدا الصباح جراو عليا امريكان باش يبرد لكم نتوما الخاطر وترتاحوا، حيت نتوما اللي مزيانين وقلبكم زين وغادي تبغيو تلددوا انني la méchante، la sorcière dans l'histoire جرات على امريكان. راه كاينين هكد البلدان، هكد المناطق والجزر، ما عندهم حتى شي مشكل انك تمشي تسكني عندهم بلا فيزا. كري ولا خلصيها مسائلك ولا ناخذ شي كوخ في شي جبل نشريه، ما بخير وعلى خير. نتوما اللي كيبان لكم هاد la vie شي حاجة essentielle، انا راه كنلعب معاكم بينغ بونغ. انا راه غير كنبين لكم à quel point على ديك الفئة د المكلخات شحال vous êtes ridicules، شحال l'émotion، كتخمو بالعاطفه اولا، ridicule. كتحلي فمك بالعاطفه، girls for girls، لا، ridicule et stupide. او غير حيت تيمرا نتعاطف معاك هاكي ويلي. أو ناخذ وحده tueuse en série، غنسيق لها الخبار ولكن تعاطف معاها حيت تيمرا وانا مرا، mais t'es malade. وحده الهواية ديالها هي توكل le poison للناس غير حيتاش بعدا انا كنت في المغرب وراكم صفيتوها لي شحال هادي، حيت خصني نسكت. ما سكتي، علاش حليتي فمك؟ وصافي غيريها. ما بغيتش، اويلي تليفوني و compte ي، je suis libre. ما بغيتش نغيرها. انا هكا مريضه، ملي كنكون متاكدة من شي حاجة je ne lâche pas l'affaire حتى كيقولها لي راسي. Quand je décide غير بكانتي نبدل الموضوع نبدلو. الا انت ما كتقديش على la toxicité مرة مره، سيري بدلي ساعة اخرى، رجعي من دابا سيمانه ولا 10 ايام ولا غدا، je ne sais pas. غير الا شتيني باقا مخرجه بالحوحي عارفيني باقا عاضه في الموضوع. والموضوع دابا ما بقاش موضوع على ديك السيده، ولا الموضوع ديال الكلاخ اللي فيكم، ولا دابا الموضوع encore une fois personnel ضدي. يعني انا دابا غتجي عندي une femme غتدق عليا تدق عليا تدق عليا، كنعرفها في الدرب مثلا، طاير ليها دراع، اول حاجة غندير غنحبس l'hémorragie، ولكن نقول لها حبيبه قطع لك راجلك يديك ولد حرام. قسما بالله ما بقى فيا هادشي. حبس لها l'hémorragie ونعيط لها على les urgences ونقول لها qu'est-ce qui s'est passé، حيت ممكن تكون هي خدات une scie وحيدات دراعه. Oui، ما يمكنش او هي خدات سميتو طيرات دراعه. كاين اللي حسنات شعرها باش تكذب على الخدمة وعلى العائله، قالت لهم فيها cancer. Oui، كاين اللي كلات شوية ديال الدواء الفيران، شوية غير باش تكشكش وتاخذ العاطفة ديال الناس. كاين اللي عرفتي شحال، عرفتي راه كاينين des monstres sous forme، كاين des monstres sous forme de femmes مسكينه. ماشي كلشي مسكينات، ولكن لا non non non، دوك البرهوشات ديال التيك توك ولا الاخرى، دوك الجاعرات ديال شنو، ديال الطاليان ولا ما عرفت الاخرى منين، اش قالت لي الدباش ديري الشركات وال jet privé. سيري اختي انت اللي مشوقة في داكشي، داكشي راه دوزناه وكنا كنبوستيو شحال هادي. داك التجوعيف اللي باقي عندك على الحياة ديال الواحد يبان عليك ناجح، راه هو يطلع في jet privé ويدير الشركات. وقت السوشيال ميديا هادي، راه دايرين الشركات مع السوشيال ميديا تماما، غير ما فاهمه والو. اش ديك الهضره؟ اش ديك القايمه؟ بعدا حتى وحده من هادو اللي جبدوني ما كان ممكن نكون كنعرفها dans la vie réelle ولا نكون كنتفرج فيها ولا. بنادم عند ديك العقلية بسيط، باقي داكشي بسيط. بنادم باقي كيبان لك ما اسير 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 لك مايا méchante، méchante وما كنسواش ومغياره ومحساده و orgueilleuse و arrogante، tout ce que vous voulez. ومن بعد moi je suis honnête et correcte، بغيتوها ولا ما بغيتوهاش، ولكن ما غتبغيوهاش، حيت نعاود نقول لكم مشكل شخصي. واش لهاد الدرجه je dérange؟ واو، c'est magnifique. داكشي علاش انايا تقدروش تخيلوا، عطيتوني واحد le boost ديال حتى l'ego ديالي كنبغي نماناجيه، عاودتو نفختوه ليا. يلا كنت كنضاربه معاه، كاين شي حوايج ما بقيتش كنتشد فيهم، شي حاجة على الحق بحال هكا غنلصق فيها. دابا بوستيتو ليا l'ego، دابا جدا ما اجا ما يهبطني. وفي رواية اخرى، اللي كيفهم في خوارزميات السوشيال ميديا، ما شغلناش bad buzz ولا good buzz، it's a buzz، فهمتوا؟ اذا استراتيجي صادقة 100%، واخا تكوني la méchante dans l'histoire، غنقلبو حيت هذا الطنز ماشي مشكل. شكون اللي خايب في l'histoire؟ اللي مهم هو شحال سميت مايا تكتبات من مرة في تيك توك وفي انستغرام وفي يوتيوب. يا بالشر يا on s'en fout. شتي التيك توك والانستغرام وهادشي ما كيفهموش، ما كيفرقوش، حيت c'est des robots، ما كيفرقوش بين واش tu es la mauvaise ou pas la mauvaise. ما حتى الشركات بغيت تخدمي معاهم، شي دابا نبغي ندير شي collab حتى ب 100,000 دولار نديرها، سميتك شحال تكتبات من مره. وهذا الشيء راه طاري partout في السوشيال ميديا وانتم ما فاهمينش هادشي. واخا انا ما دايرهاش pour ça، داكشي علاش قالبه تاجي، ولكن راه في الاخر هذه الحقيقه. encore une fois، vous êtes utilisés. ها هو le commentaire ديال التعاطف ديالي، حيت انا كنت مسحته وما كنتش صورته، donc كتبته في note وعطيته لتشات GPT صحوا ليا. تخيلوا كون ما صحوش ليا تشات GPT وكون حطيته ب les fautes d'orthographe، كنت غنوحل معاكم في les fautes d'orthographe وفي التعاطف الزائف. يا لهوي، قراو قراو، انا نبقى ساكته باش تقراو، خذوا راحتكم في القراءه. ساعات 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 ساعات، واحد l'écureuil طالع في الشجرة، بحب عمري وعشق الحياة. وديما كنقول شي مرة نخلي ليه des petites noisettes، كنقول له دورا باس اللي نغاوني نلقاه مرس ليا الدجاجة الباب ويتك ويتك كيحكوجو مع الغصن. سلا صافي، قريتو مزيان. ودابا بقوة ما عرفت بان نتوما نيت القطيع اللي on peut vous manipuler كيف ما حنا بغينا. pardon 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 pardon، نسيت غتمشي ليا story. هكا احسن نقدروا بيتك. هاي ويلي كيشوف فيا، نعطيه شي حاجه؟ لا لا لا، وباقي صغير غيتصر، وهو بينه وبين الطوبه ما كاينش شي فرق، هو un peu plus mignon. bon، خليتوني نتراجع مع نفسي ونتبع القطيع اللي à la base اسهل حاجة هي نمانيبوليكم بالعاطفه، هي positivement يا négativement. نتوما قنعتوني وغادي نمشي نتعالج، غادي نمشي ندير واحد اللعيبه، غنمشي ل une clinique ونقول لهم ديروا فيها التجارب ديال اعلى dose، ديال اعلى dose، ونفروح ونبدا نحل لكم اللايفات ونبدا ندير تيك توك مع الفوج ديال نزار، وتخرج هي حتى هي، نبدا ندير معاها battle ديال تيك توك. oui، نتوما غيعجبكم هادشي، ناري فكره. oui، هادشي شحال ديال le contenu عندنا معاكم حنايا اللي عاقين بكم قاطع، ولا وانتم بقاو تسبوا، بقاو تعايروا، بقاو تضحكوا علينا، وبقاو علاش قلتي، علاش يا خايوه، وحنايا راه كنتبو. نتوما حقارة، والله حتى نتوما حقارة، وحق الله. شوف اش درتو ليا، بغيتوش تيقوني انا، علاش ما تيقونيش انا؟ علاش؟ حيت انا كنهضر، حيت انا وليه، حيت انا je suis une femme، حتى انا j'ai des sentiments، حتى انا j'ai un cœur. هذا تقاودو، هذا تقاودو، راه باطوني خورت بيني في قسم الله رب، قسما بالله غير لقيتوني كنضحك، اما كون كنت كونسونطريت عليكم شوية بربي تنبكيكم الدم. نوضوا تقاودوا، لا غتنوضوا تقاودوا، اللي جاي يضحك عليكم حشومه، des proies faciles. ما فيا ما يتعصر وراشقه ليا، اما بربي تنتمرمد ليكم، و surtout صابه الشتا. الا ما نخرج الشانطي ونتمرمد فيه، تشوفوا الدم نبكيه لكم، وما عنديش مشكل نتحرد وداك الشيء. امازون نشري قرعه ديال le faux sang نكبها عليا، نقول لكم شوفوا اش درتوا ليا، تلقيت الطوموبيل. سيروا دابا نبدا.